المرأة اللي ما تحبلش 4 5 سنين ما تحبلش، يعملوا لك شكشو، شكشو باللحم، بالقديد، قديد في شوية ريحة، ويعملوا الحشيش، المعدنوس والكزبر والشب والحشيش، الكل يعملوه، يطيبوه ويعطيوه يتاكل المرأة 3 4 أيام، يقولوا لي المرأة تحبل. ما نعرف بيديوك، ما نعرف أفالكا، يقولوا المرأة تحبل بالكشكشو وبالقديد. باش ما شنو؟ אישה שאין לה חלב, שרוצים שיהיה לה חלב להניק. كان تاكل الكاكاوية، تاكل الفول، تاكل الحمص، يعمل الحليب، حليب يولي باهي. كان الحليب يعمل الحليب باهي وما يرضعوا الكل. ان تماش بكبوك تاع يعني ماترنا ولا حاجه. וכשרוצים שיפסיק החלב? يقعد هكاك حتى الواحد يولي قدك كبير، يقعد وحده وحده. وحده وحده. תסבירי לי מה שאמרנו עם הקוסמטיקה, איך חופפים שיער, איך מצחצחים שיניים, איך מנקים את העיניים בערבית. يخشلوا راسهم بالطفل، طفل زي حزرة حزرة، يحطوها في الماء ويغسلوا راسهم باللحم، وبالوحدة ياخذوا يخشلوا بالسطلة، يعني تحطي له تاع طماطم، سطلة تاع طماطم. هذا بالشواك، شواك شواك، يعملوا شنون بالشواك، يخلي الشنون ابيض ويعملون كله احمر. هذا العينين بالكحل، كحل يعملوه في الدار، يعملوه في الدار ويكحلوا بعينيه، باقي العيون، باري العين والكل كاك. شم جيجيتون، جيجيتون كاك، جيجيتون يعملوا زين كو يغسلوا يلزموا الجيجيتون يبرق، هذاك هو اكلي تما. כשאישה יולדת בן, היא נשארת בבית, איך מגנים עליה שלא יהיה לה עין הרע? מה עושים? ما تخرجش من الدار، ما تخرجش من البيت، مش من الدار، من البيت ما تخرجش 24 ساعة هي الولد في يدها. ما 24 ساعة. 24 ساعة ما ترقص، الولد في يدها، بالك تخاف عليه، زعما تخاف عليه، ما يخرجش. كان نهار الطهور، نهار الطهور يخرجوه باش يعملوا له الطهور وترجع autre part. تقعد جمعتين ثلاثة صر في البيت ما تخرجش، بالك كان. וערב לפני הברית, מה עושים? يعملوا فول. لا لا، يعمل بلادة، بلادة يعملوا كيلو. ايش يعملوا؟ فول وعظام، عظام، شوية شوية حمص، شوية كاكاوية، شو اسمه، عرق، بوخة كوا. ما تمش البريت يعملوا شوية دراجي، شوية حتى هو بوتني، كاكاوية، عنده يعمل جلوز إذا عندنا شوية مركنتية كان يتم.